سور ما مشيتش دوز الكاستينغ داك، ما كنتش عارف راسي عندي القدرات باش نربحها. واش واستين فحالي فحال اي مغربي عاش طفوله رائعه، حيت ملي كانوا الدراري د الحومه كيلعبوا شفاره وبوليس كنت انا كنلعب عروسه وعريس مع بنت جيران سكينه. سكينه شحال كانت خايبه، بقوه ما كانت خايبه كنت كنحس براسي انا العروسه، ولكن كنت كنضامن مع سكينه في القسم. كانت كتجيب لي جوج كنجيب انايا جوج، كانت كتجيب لي ثلاثه كنجيب انايا ثلاثه، كانت كتجيب لي تسعود كنجيب انايا ثلاثه. سكينه شحال كانت خايبه. واحد النهار في القسم العربيه نوضتني الاستاذه قالت لي اكتب قصيده، كتبت قصيده يا ليتني كنت حمامه أحلق في السماء وأقول ما هذا الجمال، يا ليتني كنت وطواط أحلق في السماء وأقول وات وات. من بعد طلعت الإعدادي سكينة مشات، ولكن لقيت الحب الحقيقي ديالي وفاء الأستاذة الانفورماتيك. ما عرفتش علاش حنايا الطبقه الكادحه ديما كنبغيو شي بنات كبر منا، نقت في حنان الامومه، حنان امي ووفاء حبي. ماشي بحال الطبقه الغنيه، الطبقه الغنيه شبعانين الحنان، كلشي كيعطيهم الحنان، استاذه مخلصه باش تعطي الحنان للدري، الشيفور مخلص باش يعطي الحنان للدري، الخدامه مخلصه باش تعطي الحنان للدري وباباه، تصفيقه تحاره على الخدامه اللي كتعطي الحنان للدري وباباه، تصفيقه تحاره. صافي من بعد القرايه خدمت في القرايه، قلت خصني ندير شي موهبه، كانت عندي الموهبه ديال الموسيقى، فجيت لهذا البرنامج الفني هذا باش نقدم الموهبه ديالي وغنغني لكم اغنيه ديال ام كلثوم. صفيقه حارة على ام كلثوم. دخلت حياتي شعل فيها الضوء، قولي وي وي قلبي ضرب ليك انت بوحدك، وغنى بوم بوم كفيدا انت يا ماشي في حالهم، هذا داي داي ماشي في حالهم، عمر انت يا ماشي في حالهم. دخلت حياتي شعل في هالضو، قولي وات وات. شكرا ميرسي.